شو، كتير سلمي شو. الو؟ الو مين؟ hi بابا، كيفك حبيبي؟ بابا كيفك؟ اشتقت لك. انا كثير اشتقت لك. كيف المدرسة؟ منيحة. كيف الماما؟ ما بعرف. شو ما بتعرف وينها؟ هي بأوضة النوم. بأوضة النوم؟ ليش، شو بها، مريضة؟ ما بعرف، بس من شوي اجى واحد لعندها على أوضة النوم. رجال على أوضة النوم؟ مين هذا يعني، الدكتور؟ كمان ما بعرف، بس يمكن هو كمان مريض. ليه عم بتقول هيك حبيبي؟ لأنه فات على التخت نام معها وصاروا يطلعوا أصوات كأنهم موجوعين. شو؟ شو بك بابا؟ ليك إذا عملت لي هالشغلة اللي بدي أطلبها منك، بوعدك بس ارجع من السفر بدي اجيب لك أكبر هدية. عن جد بابا؟ بتفوت لعندي على المكتب، بتفتح الجارور بتلاقي فيه فرد مثل هذا اللي بشتري لك إياه تلعب أنت وأصحابك فيه. إيه؟ بتاخده وبتفوت على أوضة النوم عند أمك، بتقوصها وبتقوص اللي معها مثل ما بتلعبوا أنت وأصحابك وبتقوصوا بعضكم. okay بابا، ناطرك، يلا روح اعملها. okay. الو بابا، انا عملت مثل ما انت قلت لي، رح تجيب لي الهدية اللي قلت لي عنها؟ لعبة؟ لك بدي اجيب لك 100 لعبة. شفت هيدا الفرد اللي قوصت فيه؟ احمله وانزل كبه بال piscine تبع فيلتنا. بس بابا، نحن ما عنا piscine، ونحن بيتنا على الطابق الخامس بالبناية. شو؟ sorry حبيبي، طلبت الرقم غلط.